السلام عليكم. بالله على ذكر ما تداول على صفحات التواصل الاجتماعي على حفلة كندا في مونريال، نحب نقول نطمن ساعة جمهور اللي يستنى فينا غاديكا، راهي الحفلة بقدرة ربي معناها باش تتم ولاباس، و déjà هما يعرفوا اللي الحفلة complète، ومن توا احنا مازلنا في تونس وهي complète. وهذه ناس قاعدة تصطاد في الماء العكر، وانا كعطيت رايي معناها في موضوع كما تحكيوا على الحريه، كل واحد حر في اموره، فهمتني كيفاش، كيفاش رايه، كل واحد حر في رايه. نحب نقول نطمن الناس الكل اني الحمد لله اللي احنا باش نعملوا الحفله، واتصل معناها وجانا تقرير من السلطات الكندية اللي هي باش تامن الحفل، وان شاء الله تعدى حفلة باهيه سواء في مونريال ولا في واشنطن. انا نوعدكم باش نعملوا سهريه حلوة برشا، وبارك الله في كل ما خدم خدمة واتقنها.